السلام عليكم. في خبر عاجل، نادي تشيلسي كينفصل على المدرب ديالو فجأة قبل المقابلة المهمة اللي غادي تجمعو مانشستر سيتي. خلوني نشارككم الرأي ديالي بسرعة. الأسباب اللي كنشوفها: أولا، النتائج ديال الفريق في الآونة الأخيرة ما كانش مرضية، وهذا الشيء خلق ضغط كبير على الإدارة. ثانيا، الجماهير والإعلام كانوا صعبا عليه، وهذا دفع النادي يتخذ القرار بسرعة. أنا كنظن القرار فيه منطق، حيث الفريق محتاج لتغيير قبل المباريات المهمة، ولكن واش هاد التغيير غادي يحل المشاكل ديال الفريق؟ دابا بغيت نسمع الرأي ديالكم، واش القرار صحيح ولا لا؟ خليو التعليقات ديالكم اسفل الفيديو، وإلا عجبكم الفيديو دعمونا بالنجوم باش نقدر نجيب لكم محتوى اكثر. وشكرا لكم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.